كيفاش نديرو لهادشي concrètement؟ حيت انا في les vidéos ديالي كيعجبني نكون concrète، ما نكونش كنهضر غير في ال théorie. هادي تجبدي لي ورقة وستيلو، هتكتبي هاد النسخة ديالك اللي انت باغاها، اللي كتمنيها، اللي كتحاولي تجذبيها، كيفاش بغيتيها تكون. Hello hello، مرحبا في la chaîne ديال يوتيوب، مرحبا بكم معايا. اليوم غادي نهضروا على موضوع مهم بزاف اللي هتخرجي من هاد la vidéo ال mindset ديالك مبدله. علاش؟ انت براسك ما عارفاش كيفاش كتعاملي مع راسك، حيت من كتكوني في شي علاقة وكت accepter ليا le minimum، كت accepter انك كلشي عاملك ب le minimum، لا في الخدمة ديالك ت accepter le minimum، لا في la relation ديالك ت accepter le minimum، ومن تجي مع راسك تقولي انا باغا هادي، يا ربي عطيني هادي، نكون ديما positive ونحاول انني نجذب هاد الشيء، وما عرف شنو، دوك les rituels اللي كديري في les vidéos نتاع la loi d'attraction، تسمعي ليا شي صوت، داكشي bullshit، داكشي تخربيق، vraiment تخربيق. حيت la loi d'attraction المعنى ديالو الحقيقي او السر هو انك كتوصلي لداك الشيء اللي انت كتامني به في الداخل ديالك، اللي انت براسك يمكن ما عارفاهش، وخصك تردي ليه البال من خلال التصرفات ديالك مع الناس، من خلال التصرفات ديالك مع راسك. هذه اهم حاجة اللي خصك بعدا تبداي بيها. ديري واحد ال récap مع راسك: كيفاش انا كنتعامل مع الناس؟ كيفاش كنتعامل مع اجي بعدا؟ واش انا حياتي اللي كنعيش دابا هي اللي باغا نوصل ليها؟ ما يمكنش يكون واحد l'opposition complète بين داكشي اللي انت كتعيشي في الذل، كتعيشي انك ما تيقاش في راسك، كتخدلي راسك، ما كتامنيش براسك، وباغا شي حاجة اللي معاكسة تماما لداكشي اللي انت باغا. راه ممكن بالحياة ديالك البسيطة اللي انت فيها دابا تكوني au moins بعدا كتبغي راسك، كتامني براسك، طاقة الاستحقاق عندك عالية وما كتقبليش بال minimum، كتامني وعندك طاقة الامتنان اللي طالعه وفرحانه بداكشي اللي عندك واخا بسيط، فرحانة واخا تكوني بوحدك، باش تجذبي داكشي اللي باغا. ما يمكنش، هذا هي مثال بسيط، تكوني نتيا ما فرحاناش مع راسك، ما حاملاش تبقاي بوحدك، وباغا شي واحد اللي يجي المنقذ اللي هادي يجي يبغيك ويعطيك داكشي اللي انت ما قاداش تعطيها راسك. هل يعقل؟ هل هادشي يعقل؟ راه ما يمكنش البنات، تركزوا معايا، ما يمكنش. هذا exemple اخر: كوني انت باغا شي واحد اللي عاملك كي الاميره، يكون لاباس عليه و sportif وخدام مزيان وعايش fancy life، وانتيا داكشي ما خدامه ما دايرهش راسك. ما يمكنش نعاينو شي واحد يحقق لنا الاحلام تحت اسم الحب. داكشي كنديروه لراسنا، كن compléter و ب une autre personne، on attire هاد la personne، تنكونوا بعدا حنا la personne. انت شنو غتعطي لداك السيد؟ هذا هي مثال، دخلت في les relations دابا، mais مثال بسيط على طاقة الاستحقاق وعلى la loi d'attraction. شنو انت غتعطيه ليه الا كنتي كتطلبي شي حوايج اللي انت مازال ما واصله ليهم، انت ما عطيهمش راسك؟ كيفاش انت غتعطيه هادشي؟ راه ما يمكنش، سمحوا لي، mais c'est impossible. حنا كنخدموا على راسنا، كنوليو غزالات فنات، لا في ال mindset، لا في كيفاش كنلبسوا، لا في كيفاش كنخدموا على راسنا، كنديروا الفلوس لراسنا، كنخدموا على راسنا، كنطلعوا في ال mindset، كنطلعوا في طريقه التفكير، كنكونوا positifs حيت عارفين بلي حنا نستاهلوا داكشي. انا بغيت كل بنت كتفرج فيا ambitieuse باغا توصل تكون كتامن براسها، كت focaliser على راسها. من كيجي la personne المناسب، هادي يجي في الوقيته اللي مناسبه، هادي يجي من تكوني بعدا نتيا فواحد الطاقه، واخا ما تكونيش لاباس عليك زعما من الماديات كما كنهضروا عليهم، وروحانيا تكوني طالعه، مطلعه ليا السقف، مطلعه ليا الحب ديالك راسك. ما عرفتش فهمتوني ولا لا. هذا راه موضوع اخر نهضروا عليه في فيديو اخر الا بغيتو، mais c'était juste un exemple اللي جابتو الهضره. مثال اخر في الخدمة ولا في الحياة ديالك: نتيا ambitieuse، باغا احسن خدمه، باغا تعيشي احسن عيشه، ولكن مازال في حياتك اليوميه، مثال بسيط عاوتاني، كتحشمي تقولي لا على ابسط الامور. وهذا الموضوع ديما نعاودو، هادي نعاودو. كتحشمي انك تطلبي اكثر، هي في الخدمة ما كتقديش ت négocier على ال salaire حسن، حيت كتشوفي راسك مازال ما كتستحقي لا من ناحية les compétences، تقولي لا ولا ياك ما كثرت عليهم. مازال ما قاد انك تطلبي شي حوايج كتطلبيهم في حياتك العاديه، كتطلبيهم بينك وبين راسك، من كتوصلي للواقع ما كتقديش تطلبيهم. انت كت visualiser une autre vie، داك la loi d'attraction، la visualisation، وكيفاش، حيت كاينين des étapes كيفاش تحقق هاد la loi d'attraction. الا بغيتو نهضر لكم عليها في فيديو اخر. اليوم بغيت نهضر d'une façon macro بلا ما ندخل في les détails. كن visualiser و حوايج كثر، كنبغيو حوايج واعرين، mais مازالين كنعيشو في واحد الحياة جد. جد حقيرة بهذا المصطلح وسمحوا لي عليها. كنهضر على ال mindset، ما كنهضرش على الفلوس، كنهضر على هي ال mindset وكيفاش كتفكري مع راسك. تاتيغي ليا واحد الحياة كبيره، une grande vie، une grandiose حياه، une grandiose vie، وانتي باقا كتعيشي ب mentalité صغيره، mentalité كما قلت لكم حقيره. البنات، خصنا اكسبتو الحقيقة ديال انك تبعدي من شي ناس، ديري الغربال في حياتك اللي ماشي alignés. ماشي، شنو هي alignés بالعربيه؟ ماشي في توازي مع زعما داكشي اللي انت باغا، ماشي alignés مع الحياة اللي انت باغا. نكون وحيده بقناعه وماشي كوني بوحديتك حيت ما لقيتيش معامن، وانك تكوني بوحديتك باختيار. فرق بيناتهم. كاين واحد les deux mots كيسميوها الوحدة و la solitude وشي كلمة واحدة اخرى. المهم، تحبسي تكومباراي مع les autres، تحبسي تعايني la validation من عند les autres، تحبسي انك تبقاي تهبطي من راسك ومن قيمة راسك، تاليني مع الحياة اللي انت باغا، تحيدي الناس اللي عارفاهم ما داك le but اللي انت عندك ما غاديينش معاه، كيبرزطوك، les parasites، مخسرين عليك العيشة ومخلينك اللور اللور، كيجبدوك لتحت وانت باغا تطلعي الفوق وهما هي كيجبدوك لتحت. حيدي عليا هادشي كامل، نقي ليا المحيط ديالك وشوفي واش حياتك ما تبدلش، واش داكشي اللي باغا ما يتحققش. دابا هادي ندوزو كيفاش نديرو لهادشي concrètement، حيت انا في les vidéos ديالي كيعجبني نكون concrète، ما نكونش كنهضر غير في ال théorie. هادي تجبدي ليا ورقة وستيلو، هتكتبي هاد النسخة ديالك اللي انت باغاها، اللي كتمنيها، اللي كتحاولي تجذبيها، كيفاش بغيتيها تكون في الشكل، في ال mindset، في الافكار، في الفلوس، les relations اللي عندها، les détails، les détails. كتعرفي شنو هما les détails؟ tu visualises، عارفه شنو باغا، رؤية واضحة وباينه. واخا تقدري ما تكونيش عارفه les détails وما تكونيش عارفه الحلم ديالك وما تكونيش عارفه، mais au moins donc شوفي هي حد قداش انت كتشوفي حد هنا، واخا حد هنا ديري داكشي اللي قاده انت ديريه pour l'instant، ولا كاع حلمي حلمي وخرجي من المحيط ديالك. ما تقوليش لا حيت انا كنعيش هاد العيشة ما غنقدش، انا ما نستاهلش ديك العيشة اللي كنحلم بها، انا ما لا لا، ولا كيفاش غندير نوصل ليها؟ وشوفي كيفاش انت كتهبطي من راسك، لا كيفاش غندير انا لهاد الشيء؟ حيدي عليك دوك المعتقدات، حيديهم، حلمي، خودي ليا راحتك، كتبي اللي بغيتي، كتبي داكشي اللي باغا، كوني concrète. كيفاش كتهضر، كيفاش كتعامل مع الناس، من كتدخل شي بلاصة كيفاش l'énergie ديالها، كيفاش l'énergie اللي كديجاجي هاد السيدة هادي. تحطي ليا هاد la visualisation هادي كيفاش انتي باغا، هادي تخدمي ليا على l'énergie ديالك. طاقة الامتنان تحاولي تدخليها في حياتك. هي طاقة الامتنان هي اللي هتبدل لك دوك الطاقات الاخرين اللي انت كتحسي بهم ديال انا ما نستاهلش، انا ما نديرش هادي، انا ما نقدش لهادي. خدمي بعدا على طاقة الامتنان في الاول. كتبي لي كل نهار جوج حوايج انت ممتنة ليهم، ولا ثلاثه، ولا هي وحده اللي انت ممتنة ليها هذا النهار وقعات. واخا تكوني فرحتي شي واحد، فرحتي شي واحد في الطريق، فرحانة هي بانك جالسة مع عائلتك فرحانين، فرحانة هي انك قديتي تخدمي وقديتي انك حطيتي شي engagement مع راسك داك النهار قديتي تساليه. donc حوايج بساط اللي انا فرحانة بيهم ونفرح ليهم. راه شي مرات كتوصل بيا الحالة انني نبكي، حيت كتحسي بواحد la gratitude خطيرة على حوايج بساط، كتقولي الحمد لله، حمدتك يا ربي، حمدتك يا ربي وشكرتك. واو، quelle énergie، واحد l'énergie vraiment الا ما كنتيش كتحسي بيها ما تفهمينيش علاش كنهضر. mais ان شاء الله بشوية بشوية كتبي كل نهار وانت كتزيدي تعلمي الحاجة اللي خلاتك ممتنة على داك النهار هذاك. موراها عاد تنشوفوا الطريقة باش نوصلوا داكشي اللي باغيين. bien sûr كما قلت لكم في الاول، il faut de l'action. كيفاش انا غادي ندير نحقق هذا الشيء؟ انا باغا هاد السيدة تكون كتهضر هكا وتكون كتلبس هكا وتكون صحابها بحال هكا. OK، هنشوف حياتي دابا. بلاتي بلاتي، انا باقي معايا فلان وفلان، اش كيديروا في حياتي؟ what's going on؟ اش كيديروا؟ bye، تشاو، السلام عليكم. ما تقولي ليش لا non حشومه، ويلي عاد كنت كنهضر معاه، لا حشومه. عاد تلقاي هاد الناس هي كيستنزفوا من الطاقة ديالك، كيديو لك وقتك، كيهبطوا بيك، كيجيو تحت دوك الكلمات. كنضحك معاك. كيقول لك شي remarque: كنضحك معاك، ولا ويلي ما ديريهاش مني قلة الصواب، ولكن ويلي اليوم انت كي دايره. الا كانوا عندك بحال هاد الناس في حياتك، كنقبطوهم الزبل، حاشاكم، سمحوا لي، mais c'est vraiment ça. كنخرجوهم من حياتنا باش نخليو البلاصة ونخليو l'énergie. L'énergie زوينه، حسن نخليو باش ن attirer ناس حسن في حياتنا. هذه بعدا ابسط حاجة ممكن ديريها concrète. انا قلتها لك دابا، عطيتها لك cadeau. موراها بلاتي، انا باغا نخدم ديك الخدمه، ولكن انا دابا في الخدمة ديالي دابا مازال كيحرصوا عليا ب salaire بخس، salaire حقير، مازال ما حملاش هاد الخدمه. OK، غادي ندير واحد الجلسة مع راسي، واحد la réunion مع راسي. كديري des réunions مع الناس وما كديريش réunion مع راسك. هن booker واحد une heure مع راسي، كيفاش ندير انا نوصل لديك الخدمة اللي بغيت؟ Concrètement، شنو les compétences اللي خاصني؟ Concrètement غادي نكتبهم. شنو باغا ندير؟ هنكتب. بغا ديك la formation فلانيه اللي خصنا نخلص عليها 500 اورو، نمشي نخلص عليها 500 اورو، نمشي نخلص عليها حتى 1000 اورو. باغا ندير شي حاجة ونوصل لواحد الحاجه، ما غنبقاش نتقام على راسي. الناس اللي قالوا لي ما تسقاميش على راسك وعيشي حياتك في داك الفيديو اللي حطيت لكم ديال non، خصك ما تعيشيش اكثر من الطاقة ديالك، ها انا دابا كنقول لكم خسروا على راسكم في الحوايج اللي يستاهلوا تخسري بهم على راسك، parce que هادشي c'est un investissement en soi. كنخسر على راسي باش نوصل لديك la compétence. ما عنديش الفلوس اللي هنخسر دابا، فكن investir وقتي، هنمشي نشوف des sources gratuites باش نتعلم داكشي اللي انا باغا نوصل ليه. هنقرا على راسي الا كنت كنقرا، وهندير l'impossible باش انني نوصل لديك l'école، نوصل لهاديك الخدمه، نشد داك l'entretien. مال داك l'entretien؟ كيفاش الناس يقدروا يوصلوا لداك l'entretien ويت embaucher في ديك الخدمة وانا لا؟ شنو انا ناقصني بجهد الله؟ Mais vraiment كنهضر بهاد الطريقة حيت شي بنات كيبقاو يلقاو الاعذار. ما نبقاوش نعيشوا دور الضحيه. نعاود نقولها، ما كنعيشوش دور الضحيه. نهار كتبغي راسك، كيولي عندك واحد الاحترام راسك، كتحشمي تحطي في دور الضحيه. دور الضحية ما كيبقاش، كتولي في الدور ديال كت influencer حياتك. OK، عافاك نكمل. قلت لكم مين كتشوفي كيفاش انا غنوصل لداكشي اللي انا باغا، انا وليت في واحد l'énergie طالعه، mindset واعره، خدامه عليها حيت كنقرا كتوبه، كنتفرج في ناس كي inspirer وني، كنناقش مع ناس عقولهم راقيه. طاقة الامتنان والحب، ونبغي راسي ونفرح براسي بوحديتي. Visualiser يت l'énergie طالعه، بديت كنخدم على داكشي اللي باغا. واجي قولي لي من بعد واش ما تحققش داكشي اللي باغا؟ واش هاد la loi d'attraction ما غادي يخدمش معانا وغادي يخدم بالسيف عليه؟ واش هاد طاقة الاستحقاق وطاقة الاستقبال ما هادي تجيش عام، عامين، 3 سنين؟ Tôt ou tard، tant que كنخدم على راسي، هنوصل داكشي اللي بغيت باذن الله. والا ما وصلت ليش، كاين شي حاجة تما اللي يا اما خصني نبدل، المهم هذا موضوع اخر، يا اما خصني نشوف علاش، يا اما الله ما بغاليش حيت باغي لي ما احسن، يا اما انايا مازال شي حاجة ناقصاني في هذا الشيء، مازال ما كاينه في الواقع. واخا انا هي كنقولها، ولكن تصرفاتي في الواقع n'est pas alignée مع داكشي اللي باغا. فعافاكم البنات، امنوا براسكم، بغيو راسكم، امنوا بلي طاقة الجذب والطاقة ديال الاستحقاق كاينين، بلي خصنا نخدموا عليهم، خصنا نخرجوا من دور الضحيه، خصنا نبغيو راسنا اكثر واكثر، وديما كنرجع لل self love. ف j'espère انكم تكونوا استفدتوا، j'espère انكم تطبقوا هذا الشيء قبل ما تخرجوا من الفيديو. دابا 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 كتبوا لي داكشي اللي باغيين تكتبوا، خليو لي في les commentaires les questions اللي عندكم على هذا le sujet وعلاش تبغيو نهضروا في ال sujet الجاي ان شاء الله. بوسات كبار ليكم وكنبغيكم بزاف. See you next time.